هلا والله، شلونكم؟ انا والعكازه مالتي جيتكم. طبعا اليوم كنا ببيت اهل هيفاء، okay. وهسه وين راح نطلع؟ راح ناكل. والعائلة وين؟ العائلة السعيدة. خلينا نفتح الباب. لك عيني جد اكو بنات ونساء بالعراق يحتاجون شغل وقاعدات بالبيت من دون لا شغل ولا عمل. هيفاء وين يروحون؟ يابا جيناكم بفرصة عمل وانت قاعدة بالبيت تقدرين تشتغلين، واكيد مو بس تشتغلين، تاخذين بهذا الشيء مقابل اللي هو المادية. فراح اخلي لكم رقم هنا تقدرون تتواصلون وياهم ويشرحوا لكم اكثر عن هذه الفرصة اللي راح تفيد الجميع. فرصة كلش سهلة وكل الناس تقدر تستغلها، خصوصا النساء. تواصلوا ويا هذا الرقم، okay، وراح يشرحوا لكم كل الشغل، وقبل ما تبدون تتعلمون كل شيء حتى تشوفون نفسكم تقدرون هذا الشغل او لا، ومتأكد الكل راح يقدر له. العائلة السعيدة قاعدين. هلا، هاي بعد تشيس لحد الان ما وصلت الجامع. زين، ايش راح نسوي يابا؟ اليوم الفيديو حلو. طبعا هسه احنا وين؟ يم اهلي. البارحة كنا يمهم ونمنا، فهسه وين طالعين؟ طالعين نروح الزيقن، okay؟ قبل لا نطلع الزيقن لازم بصف اهلي اكو مطعم، هذا المطعم كل ما نجي لازم ناكل من عنده. والله؟ فهسه حسين وصلنا فهيتا. والله هذا المطعم وراي، ناخذ لفه من هنا ونطلع، okay؟ لفه فشي رهيب، فهيتا تموت. طبعا مو اعلان خطيه، المطعم ما يعرفنا، لا نعرفه ولا نعرفه، okay. بس موجود بهاجن والاكل مالته كلش طيب. مو بس هيجي هياته، بس شوفوا الاسم مالته. شوفوا احنا قد حلوين، نسوي اعلان مجاني للعالم. اسمه رويال، اسمه رويال. هذا البانهوف وهذا المطعم، بس عن جد اكله يجنن. ولما تاكلون لفه من عنده تجون تقولون احنا جايين من حسين وهيفاء، هو يضل ما يعرفنا اصلا، ما يعرف، يضل يبحث عنا بالانترنت ويشوفنا قلنا شكرا. تمام. فهسه حسين يروح يجيب اللفات ورا ما راح نروح الزيقن. راح نروح طبعا. الحمد لله على سلامة اخونا وصديقنا ابو علي البياتي. الف سلام عليهم. يعني بصراحة راح اروح واجب. اي حبيبي جيت. يلا والله طبعا حسين قوي بالكولا zero، يضرب له 10 كيلو وكمل. كولا zero حلوة هاي. تمام. بس نوه بيها. تمام. اي ما كملنا حكينا وقلنا الحمد لله على سلامة ابو علي البياتي. الف يعني مليون سلامه. اخونا وصديقنا، وواجب علينا وواجب على كل واحد انه يعرفه ويحبه انه يروح يزوره. هسه احنا راح نروح، الطريق مالتنا ايش قد؟ ساعة ونص. okay؟ ساعة ونص، بس المكان كلش حلو يعني الطريق. يلا مو بس هيك، مو بس حلو، احنا لازم نسوي الواجب، فهسه لازم ناخذ ورد ويانا نشوف شنو المشكلة. اليوم احد، هي هاي المشكلة، يوم احد. خلينا نشوف بلكي الله نلقى، ان شاء الله نلقى، اذا ما نلقى نعطي قلوبنا هديه. اويلي عليك وعلى قلبك، يلا خلينا نتوكل. بس حشوفكم شغله، تشوفون هذا البيت، هذا يجي، هذا البيت لازم اني اخذه وارتاح وحدي. صدق والله، بس باعوا وحده بالجبل مرتاح، وحيد فريد سعيد. تمام، يصيح يهوس، الجهال يقمزون، ماكو احد. لا احب وحدي بدون لا جهال ولا كل شيء، وحدي. بس بحالة نفسية غير. عادي. روح الله وياك. الله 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 وياك. طبعا حاليا ايش تغسل اللي داعشه ويا الاطفال الاثنين. اني استحى. جايبه 15 واحد، اثنين نسوان، قبل كل واحد عندها 20. والله كتبونا جو بالتعليقات ايش قد عندكم اطفال. والله كتبونا كم واحد عندها. جد يعني انا اثنين اقول اوه كافي. بعد لما نسوي 7. اويلي عليك، قبل يومين كانوا 5، هسه صاروا 7. نزود. اويلي. تمام. بصراحة كلش حلو المكان، شوفوا نهاية هذا البيت رهيب رهيب رهيب. بس حسين شلون يصعدون يا ترى؟ هيفاء يعني شلون يصعدون؟ يعني اكيد شارع يصعدون من عندك. تمام. بس فاجعتني. بس اكيد عندهم اكو حيوانات تجي من فوق. اكيد مو دببه وشغلات؟ دب قطبي. اوه. بس شوف لي الاجواء، احس نفسي وين؟ على جسر الجادريه يا عيني. اويلي عليك يا سويسرا، يصدقون. واحد احنا بسويسرا بس جاية على شكل المانيا. تمام. لا المانيا بيت حلوة بصراحة، يعني جبال هاي كلها خضار، هاي وين ما تروح اي شوارع اي شيء هي عبارة. طبعا شنو رحنا زرنا سوينا الواجب. ابو علي الغالي. يلا نشوفك على خير ان شاء الله. يعني طمنا عليه وطلعنا، ويا رب ان شاء الله ما يصيبهم غير الخير. تمام. زين. وبس نقول لكم لو سمحتوا شيلوا من هذا المكان، لانه بيتكم وين صاير؟ باخر الدنيا. يعني بصراحة هذا مو بيت. يلا هناك صار بيتهم ورانا. اتجه يمينا. راح نروح نكمل نهارنا ونشوف شنو نصور لكم. لا حبيبي لازم اروح اكمل شغله، او لا. باكر اصور لكم. يلا. باكر. صباح الخير لليوم الثاني والجميل. صباح يابا، صباح الخير، صباح المدارس. يلا يلا يلا، الكسلانه. كسلانه المتروح. كسلانه، وذيك همينه كسلانه ذيك. كلهم كساله. كلها كساله. يلا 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 يلا، تعالي تعالي عزام. يلا هسه بدي شوي يقعد يتبشبش، اخذوني. حتى نطلع الشركة يعني وتجينا انت. انا شو اسوي يما؟ اويلي عليك. اي مو البنجلاديش مالتك. طبعا حسين يروح يسوي اغراضه وانا يخليني قاعدة بالشركة. يما قلبي وليدي. اخيرا كملنا الشغل مالتنا وطلعنا جبنا ثمث. صوتي؟ ثمث ثموش. لا والله. لا والله. بسرعة طبيت اخذت وطلعت. يلا اهم شيء سمكاي موجودة. ثمث ثموش. تمام؟ وهذا كوكي ماخذ الحصان مالته ويمشي، ادري شنو، انت تصعد فوقاه. شو يا مام؟ يلا باك. اسمح لي. يلا. يعني هسه شنو يعني؟ راح اروح للبوكو. هنا العشق. ابدل ديكور مال مطبخ. نشوف هم شنو الاشياء الموجودة، صار هواية هم من المطبخ مالتنا او شغله ثانية بعد عندنا ميز، فقاعد نشوف شنو الاشياء الحلوة هم نشوفكم ويانا وهم ناخذ لكم جولة بالبوكو. يلا. شغله براسي. شنو؟ اذا اجيبها حسين احط طلقه براسي. شنو؟ مثل الميز مالتي القديم. ايه؟ عندي ميز اكيد اللي يتابعوني قبل يعرفون. ايه؟ سويت رحت بعته. اي والله. وبعته بفلس ونص. وجديد. والله جديد. يلا هسه شنو اريد اجيب مثله بس راح نشتري من عند نشتري وهو نفسه وحنعطي فلوس اكثر من قبل. يلا خل نلحق البوك، البوك هذا كلش حلو بيه سوالف هواي حلوة. اي واخر شيء حبسناهم هنا كوكو والماثه مالتنا والحصان همينه. يلا خل نطوف ونشوف شكو ماكو بالبوكو. okay كوكياتي؟ okay؟ okay. شوفوا لي هذا التخوم وهذا الميز وهاي القعدة. هذا شو يسموه؟ لواقه. هذا شوفوا هنا music، هنا السوالف تدوخك والله تدوخك. هيفا هذول شنو ما تدرين شيء بعدين؟ لا ما ندري شيء، هذول ما هذول صدق ما تفيدني واحدة بالشركة؟ والله تفيدني، ما عندي هيفاء. طبعا هيفاء اغراض من الشركة، تجيب لي اغراض للبيت ما تشتري للشركة. هنا شنو يا المرايات؟ هاي اللي هي؟ حلو والله. هاي شنو اريدها؟ اريدها للغرفة مالتي. الغرفة مالتك؟ لو نجيب هاي البيضة الواقفه مو احسن؟ نعدلها ونشوف كل واحد على شوف هاي ب 80 تجنن، جد هاي حلوة. اي والله ذيك هاي احلى. هاي احلى. هذا اللي كنا يعني قاعد ندور عليه هيك الوان، بس هيك قاعدة يعني حتى يتكبر هذا كلش يصير كبير. بس هذا شنو هيفاء؟ 600 صاير. 600 يا ابو احنا 250 ما ادري 100. اي لا تذكريني والله باعوا هذا. والله متندمه لان بعته والله الخبل جديد بعده. يلا فدوه تمام. خلينا نشوف هسه ناخذ نفرغ ونشوف شنو الميوزه. طبعا هاي كلها ميوزه، هاي كراسي. هذني صارت ب 19 الكرسي. والله فعلا حلو مالك، تعرف ليش؟ هذا لا يتوسخ ولا ابد. شوفين هسه هاي هذا الميز كلش حلو، هذا مال البيت مال المطبخ. هو حلو بس غالي. يعني هذا بس هاي ب 400. الكرسي ينباع واحد، هذا واحد، الميز واحد، ليش ما اعرف. ها baby، ها baby، شنو تريدين؟ شو تريد بابا؟ ددادو. وين ددادو؟ يما الددادو هاي من تكبر نضحك عليك كوكي ددادو. زين احسب لنا اياها. هسه اذا اخذنا 4 كراسي ويا هذا الميز اللي هو ب 180 يعني يطلع ايش قد سعرهم؟ شنو؟ يعني اليوم جايين ما يعني سياراتنا ما حنقدر نتغافل. بس شنو هو انه لا خلينا نحط فلوس عمود نحجز لانهم مسوين عروض وخاف العروض تخلص. صدق؟ احنا حابين نسوي مثل البار، شو رايكم بيش فكرة؟ مو ميز، okay؟ بار كراسي هيك بس الكراسي مثلا هذا الكرسي شوفوا اياه. اللي قاعد عليه انت؟ لا الثاني. انا بصراحة حبيت هذا، قلت له لحسة عمود همنا ما يفتر اذا احد يجينا او شيء. لا اذا احد يجينا لان كراسينا اللي فاتت بقوا يفترون لان الانكيات واحنا همنا قعدنا بي فالالنكي فك، فقلت له هيك شيء يعني يكون ثابت بالقاع همنا حلو. ما ياخذ مكان. الحلو ما ياخذ مكان. الطببه هيك جوا. هسه انا وحسين يعني قلنا هذا كلش حلو الميز. شنو رايك؟ والله هيفاء هذا الميز وقلت لك ناخذ 4. ناخذ 4 من ذني. يعني لو تتوه. هي حبه على قد الاكل والتصوير لعيونهم ونمشي. انت بكيفك. عندك هذا هم حلو. يا هو. هذا همين ارخص حبي، هذا همين حلو. بعاني دا اشوف فيك، هو ذاك اقوى. لا حبي ذاك. هذا ما يصير للخطار، بس يعني. اي مو الخطار بالهول، وهذا مالتنا للاستعمال اليومي. شنو رايكم بهيجي شيء؟ اقترحوا علينا. انا بصراحة قلت له هسه نعطي يعني فلوس وبعدين نجي ناخذهن. حسين قال لا، خلينا نسال المتابعين. هواي كراسي حلوة وهواي شغلات حلوه، موديلات حلوة همينه، يعني همينه ذني حلوات. حسين عاجبه هيجي ابو التجوه، باعوا كلش حلوات ذني. ذني انا ما اريد هذا، هذا القديمات كانوا هيجي، ذني حلوات. حسين هذولاك، هذاك شو اسمه همينه، شو يسموه؟ شوف يعطيكم اللي يقدر. مقدار هذني تجوات، هذيك لا ما بيها تجوة. جيب اثنين تشوى، واحد تشوى، يعني هو اثنين من اي عادي واثنين والله تجوة. جديات. اي والله. مثل اي. الاطفال. شنو رايكم؟ كتبوا لنا جوا هم. يعني شوفي هسه هذا هي هذا كلش قاعد. حلوات، اي حلوات. واحد هناك، واحد وجه الثاني، وهذا يقعد هيك. فكرة حلوة. والله احسن، يعني الكوكيز اذا قاعد شوفي. بقى شلون قاعد، اي. قاعد. متونس ابو الكواكيك. باي. تمام، احنا قلنا نجيب أربعة يعني لأنه تعرفون يعني بعد فترة من سنة سنتين ثلاثة ما تصير تقعد ويانا إن شاء الله. رصاص يعني. لا ما أريد رصاص. انت ما بقى رصاص. مطبخ رصاصي، أنا قلت إن ويا الرصاصي أسود وأبيض، يعني أدخل ثلاجة الرصاصي، counter مالت الرصاصي وأبيض. تمام خلاص اسوي. ها هي حسين دا يصور، يعني معناته okay. بس انتم كتبوا لنا جوا بالتعليقات شو رايكم. واكو شغل عزله ننسى الحصان، والله اليوم ما ننام بالليل. لا تنسى حصانك عيني. خلينا نشوفكم شغله همينه، بصراحة حابة اجيب مراية للبيت همينه. باعوا هيك شيء، هيك مرايه. كتبوا لي بجوا همينه بالتعليقات شو رايكم بهيك شيء. باعوا كلش كلش حلوات، يعني باعوا هاي حلوه، باعوا شلون decoration مالتها صاير design، وباعوا هاي تمام حلوات. يعني سعرها كان 137 صارت ب100، يعني 37 يورو نقص. لا هاي ماكو عليها عرض، بس ذيك عليها عرض. كل ديكورات حلوة. هذني همينة حلوات والله. هذني أنا عندي الحايط مال هول، اللوحة حسين أخذها للشركة، فلازم هم أجيب هيك شيء. هسه شنو هو حسين خابر صديقه، دا يسأل صديقه تقدر تسوي لنا هيك شيء لو لا، يشوف شنو الموازنات وهاي الأمور كليتها وبعدين يقرر. خلينا نشوفكم شغله، طبعا اكو شيء كلش عجبني، خلينا اصور لكم اياه. شوفوا لي الجمال، جد يجنن عزيز. تعرفون انه هذا شنو؟ هذا نايلون تباعه واضويه وسعره 45 يورو. ليش؟ ويا هيك باكيت هو okay حلو بس كلش غالي، ايش دعوه؟ يعني 45 يورو اجيب كرسي من هناك. تمام. من هذا قسم الأضوية، أنا عندي الأضوية، عندي ضوء من الأضوية مالتي والله مشمور بالمخزن، تصدقون لو لا؟ لأنه الحائط مالتنا شو يسموه ورق، يعني مو دق، يعني مو حايط، فحرامات مالتي كلش ثقيلة. باع ويلي باع الكريسماس. باكوك وضح يم هاي السوالف، يم هاي هاي ميع ما ادري شنو، والله ما ادري شنو هاي. شوفوا لي اياها. كوكو يقول هاي دادادو دادادو، يعني هذا الثعلب. يلا امشي امشي. لا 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 كوكو، لا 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 لا، اوف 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 اوف. ايه البيضة، اي والله احنا عندنا خضرة. يراد لنا بيضة والله، مثل بياض قلبنا. شلوني؟ يلا كوكي برجعها رجعها، يلا يلا رجعها بسرعة، خلينا نروح. طبعا هاي شفنا شو اسمه الميوزك كلها وخذنا نظرة عليهن كلهن، وهسه نروح نكمل نشوف البقية. تمام يعني؟ اليوم هدوء صنطة شوي فوق. راح يعزلون يمكن. لا احب الانجاين احنا متاخرين يعني. يلا لا شلون نجي من الصبح هون عندنا شغل. يلا كوكي كوكي. ها هيفا شنو هذني؟ اخذت من ذني، انا عندي لون اسود هسه راح اجيب اللون بيجي. وين تخليني على على الطخم. التخم لون بيجي؟ الله. مو قاعد بيجي البردات. الله بس بعد هذا سويت لك comment هسه انا. الله كوكي بيجي ويا كوكي؟ والله ما اعرف. مو انا عندي لا أسود. ما يفيدنا. مو انا عندي اسود. يعني صدق ما يفيدنا والله. ما يفيدنا. يعني بيجي لا وياك ولا ويا كوكي اثنيناتكم تعبوا. ولا وياك انت اصلا. تمام؟ تاكلين وتدبي على التخم. اسمع. Werte Kunden, Hey. wir möchten Sie darauf hinweisen, dass wir unseren Markt in wenigen Minuten um 19:30 Uhr schließen. اويلي، راح يعزلون يا ابو الفوف، راح ما تونست يعزلون. وما افتريت. راح يعزلون يا ابو الفوف. يلا يلا، اوه، وين هو؟ هاي صار اليوم كله يقول لي اوه. يشيلوني بابا مو. شوف الزوالي، شوف الزوالي مالتنا، جبناها بيجيه، كوكي سواها خضرة، 7000 مرة نغسلها باليوم. زين، بس ما هذيك حلوه، هذيك بيجيه. تبدين بيجي؟ جبت. بس خل تكبر بنتك ونجيب بيجي، نجيب ابيض ابيض. ابيض ابيض. ابيض. لا، ما انا الطخم ما تتذكر مرت ابيض لو جد ابيض، يعني الله عندها ملائكه، على اساس مو اطفال، ملائكه. باعوا شلون ملاك. زين، wow، هنا عالم الاضويه، هنا يابا عالم الاضويه. زين، okay، تعبان. هاي سمكه، هاي بيش هاي السمكه؟ عليها عرض. 80 يورو. بس سمكتين بيها. هاي مال الشركة حلوه، هاي فاهمة؟ هذا نيتش حلوات مال الشركه. ليش هاي 69؟ تعال خلينا نشوفها. باعوا لي هنا الديكورات وهاي سوالف كلش حلوه. ها؟ ليش؟ يا الله، بس لا يشوفهن، بس لا يشوف ذاك النفاخ. زين كوكي، با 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 با، هاي السوالف والله كلش حلوه، الالوان مالتهم. مش صدقي يتعلموا. هاي هنا نسوي لك ديكور للبيت، لاي مكان، بس شنو؟ تنسق الالوان وما لك شغله، البقية تاخذه من هنا. كل شيء تريد موجود. ها كوكي، كوكي وينك؟ كوكي، انا خايف يكسر لي شيء، والله انا مأمن، يعني مسوي له تأمين خاص. بح بح شايل، بح شايل بح. قلت لكم اسكت يا كوكي، قلت لكم شايل شايل هذا وياه. هاي شنو نسوي؟ هاي شنو؟ هذا خنيزر، خنزور هذا. هسه شنو حبيبي؟ اخذنا نظرة واخذنا كل شيء، فحسين قال الكراسي بس حنجيبهن. تمام. والميز يشتغل هو وصديقه. الميز حنسوي ما يريد يعني هذا يعني متحرك. هذا ينقل. متحرك. راح نسوي شلون البار ثابت. كلش حلو يصير. يلا. okay؟ خلاص، ها هي. يلا. يلا، هسه شنو؟ حروح على البيت نضرب سمك. اول السمك هاي مال هيفاء جايبتها متعنايه لها. ويلي، بس راح نتوكل ونروح. بس باعوا لي اياها حلقوم موسم جاي، يما قلبي. اشوفكم ان هي ابد ما طيبة وابد ما اكلنا، والف عافية ببطنا وبطنا. بشوفوا المنظر يا ابوه.